أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟ الو، اهلا بوزير المالية. يا اخي قل لي، جي الحكاية متاع الدينار كيف طاح يا ولدي؟ ما هو لاباس، كيما هو دخلوا devise. تو نكلم وزيرة السياحة نقول لها اعمل حاجة خلي العجلة تدور، وزيدوا تسلفوا شوية فلوس من صندوق النقد الدولي. ما عادش عندي منبيع، كل شيء بنا. وتوا نقول رجال الاعمال تدفع عجله الاستثمار، وعلى الشعب ما يسالكش السلعة متاع بلادنا، فهمت الله؟ وتوا كل واحد يسرق من الحكومة متاعي تكتفوه وتعلقوه في شجرة مقلوبة على راسه. ولا لا لا لا، ما نحملش، عندي الدوخه وما نجمش نشوف الدنيا بالمقلوب. وانا راني مانيش حاطك وزير ماليه، فهمت الله؟ تلعب فيها راب فرنسا، تحرك شوية وما تقولش كل شيء للشعب. هيا باي، توا عندي ما نعمل وكذا. يا ابو شوشه اسمع، تمشي تجيب لي وحيد عياري من وسط البلاد، من بكري وانا نتشهى فيه. رئيس وياكل في العياري، صحة وبالشفاء. هيا هات الدينار هات. بجاه ربي ما عادش تقول لي دينار، ما عادش نحب نسمع كلمة دينار. بيت او سناجي قل لي، تعرف تلعب دينار امريكان؟ يا ابو شوشه برا طير وهز روحك من قدامي، على خاطر عادي راهو نحكم عليك بخطية مالية. والخطية بالدينار ولا بالورو سناجي؟ هي حقا سناجي قل لي، في عرسك جبت فرقة الهاني ولا فرقة بو دينار؟ هيا مش لازم منه كسكروت العياري، توا نقول الطباخ يعمل لي حاجة هكا spécialité chinoise. انا حاسس من الماكلة نتاع الشينوا هذوما عينيا باش تتجبد وشعري باش يولي يرطب. شنو ولا ماك شنو سناجي، تقعد اصلك وبلادك هي بلادك. علاش بيني كرت في اصلي؟ انا نفتخر بالاصول نتاعي، فهمت الله؟ حقا قال لك سناجي اللي وصولهم من البلاد هذه عندهم زوج صفات، الشهامة والشجاعة. مالا زعما انا منين؟ تهنى، يا المهم تأكد اللي انت ما ياكش اصيل البلاد هذه. اشكون الرئيس؟ على الاقل طول مريرة في العام. Je sais pas ناجي، تعرف عندي des engagements et tout. قلنا السلام. فين كنت يا سي الشباب؟ يا شبيك دخل فيا فتيلة بلا زيت، وشكون السيد هذايا؟ وش بيه لابس مريول PSG و casquette PSG وعامل بنانا قول يبيع في الفريب؟ احترم روحك يا بوشوشة، هذاك حبيب خويا عايش فرنسا توا عنده سنين، تو توصل. واه الحمد لله على سلامتك سي الحبيب، comment ça va-t-il؟ Salut, c'est qui toi؟ شكون هذا نجي؟ واه سناجي قلت لك في فرنسا راهو ما كانش في l'Afrique. لا ما هو بات ليلة مع جيران صباح يقرقر. ويا ميرا مرحبا بك سي جيرانا، سي الحبيب، هاي جاي من فرنسا هكاك يدك فارغة، فماش tour Eiffel، فماش دابوسه زيت، فماش شوية شوكولاتة. Bien sûr جبت ابو شوشة، هيا برا دخل قضيات من المال تاع la voiture. ويا الله يبارك. هاي Viens ici يا اخي، تعرف انت ناي voiture منهم؟ تي معروف ال location بلاكتها زرقاء. نجي لا هو هذا monsieur le président ولا بوشوشه ولا شو اسمه؟ هاي برا شوفوش بي، برا نخرجوا على الاقل نشموا شوية هواء. فين كنت يا سي بوشوشه؟ تي شي يا سناجي كنت نطيش في الزبله. ايه وفين الكدوات؟ ايه يا سناجي طيشتهم مع الزبله، شبيك؟ يا ولدي وين طيشتهم ما فهمت الله؟ يا سناجي في الكاميون تاع البلدية. Oh c'est pas normal ça، اعطيني ال numéro de série تاع الكاميون تاع البلدية حتى نشوفه sur internet. اعمل فيها تكنولوجيا وكل شيء. اي زعما انا توا وين نجم نلقاهم الكادوات اللي جبتهم؟ واه هي سهلة ياسر، تلقاهم في كليب نرمين صفر. Oh c'est pas possible ça، والله تو نشد نرمين في الزبله. اسمع راهو يا حبيب، ترمي نرمي. أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟